السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبداو، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. عواشركم مبروكة، ان شاء الله تكونوا عيدتوا بخير وعلى خير. فيديو اليوم عبارة عن بغرير. غنحتاج جوج كؤوس ديال السميد الناعم، عندي sachet ديال ال vanille، كاس ديال ال force، غنضيف ديك ال sachet ديال ال vanille، ضفت رشيشه ديال الملح على حسب الذوق، وملعقه ديال الخميره فورية، وغنضيف 3 ديال الكؤوس ديال الماء. غنخلط كلشي في الطحانه الكهربائية حتى تنشوفوا هاد الفقاعات وديك الدواره ديال ال mixeur تتبان. صافي غنخويه في واحد الاناء وغنضيف عليه 2 خمارات حمرين. غنخلط الخليط مزيان ونرجع معكم باش ندوزو نطيبوه. يعني ما تيحتاجش يختمر حتى حاجة، يعني غير تنخلطوه وندوزو نطيبوه وانتم غتشوفوا النتيجة في هذا الاثناء. من بعد ما خلطتو جا على هذا القوام كما تشوفوا دوك الفقاعات. تنستمر بنفس الطريقة، تناخذ واحد المغرفه تنخويوها على المقله اللي تتكون سخونة. صافي تنحرك المقيله بحال ما هكا تاخذ شكل دائري، ونردها على عافية تكون مهيله. والبغرير هذا هو النتيجة ديالو. نتمنى ينال اعجابكم وتجربوه، وبصحه والراحة، وشكرا جزيلا على حسن المتابعة. فيديو اليوم هو هذا، نتمنى ينال اعجابكم. ما تنسونيش من like وبارطاجيو الفيديو مع العائلة والاحباب الى عجبكم من طبيعة الحال، وشكرا جزيلا. الى الفيديو القادم باذن الله، مع السلامة.